السلام عليكم ومرحبا بكم. Bonjour et bienvenue. في هذا الدرس سنتطرق لأنشطة القراءة Activité de lecture du phonème H حرف H. في المستوى الثاني حرف H يكتب بطريقتين. هذه الطريقة الأولى كتسمى l'écriture script. l'écriture script خاصة بلي ماشين بحال البيسي و لي بورطابل. هذا حرف H en écriture script. وهاد l'écriture تسمى l'écriture cursive. هي اللي كتكون في الدفاتر في لي كايي ديال لي زيلاف. دونك اش عندنا بهاد الطريقه كتسمى كورسيف، وهاد اش هاد ليكريتور كتسمى سكريبت، وبزوجهم كيمثلوا حرف اش. طبعا كاين اش في الماجيسكول، ولكن في المستوى الثاني ما كاينش الماجيسكول. دونك هاد ليماج هادي سي ليماج دان هيبو. ايبو بالعربية بومة. هذه ان ايبو. واحد الخاصية ديال حرف اش هو انه لا ينطق، يكتب ولا ينطق. ملي كيكون بوحدو كيتكتب وما كيتنطقش. بحال مثلا لاحظوا هنايا ان ايبو كاين الاش اون فوا لو اش مي اون لو برونونس با. كنشوفوا الاش ولكن ما كنطقوش. ان ايبو. دونك نمشيو لا بروميير كيسيون، نمشيو للسؤال الاول. J'entoure le dessin quand j'entends H. يعني غادي ندورو على لو ديسان او الصورة منين نسمع H. طبعا هنايا هاد السؤال شوية صعيب لحقاش H كما قلت لكم لو H سي ان سون ميوي، يعني كيتكتب وما كيتنطقش. دونك باش نجاوبو على هاد السؤال غادي نحاول نوضع واحد لو لابيل، واحد سمية تحت كل صورة باش تعاوننا نتعرفو على H، لأن الهدف هو التلميذ يتعرف على حرف اش. دونك وحتى هاد لا كيسيون هنايا غادي نبدلها جونطون بار جو فوا، يعني غادي نرد هنايا جونتور لو ديسان كون جو فوا اش، عندما أرى اش. دونك أنا وضعت الاسم المناسب لكل صورة ونحاولوا نشوفوا واش كاينة اش ولا ما كايناش. لاحظوا هنايا ان اوبيتال. دونك كاينة الاش هنايا واخا ما كتنطقش ولكن كاينه. لا ميم شوز ان إيريسون قنفذ، كاينه الاش هنايا لاحظتوا ها هي بصح ما كتنطقش. ان اوتيل فندق، دونك كاينه الاش مي il ne se prononce pas. لي زاريكو فيغ، هادو لي زاريكو فيغ هما اللوبيا خضراء. تو سامبلومون لي زاريكو هنا كاين اش ولكن ne se prononce pas. شنو كتلاحظوا في هاد 4 ديال الصور؟ الاش موجوده فيهم كاملين مي ne se prononce pas، يعني ما كتنطقش. حرف اش هو حرف اخرس، كنقولوا بالفرنسيه لا لتر ميوت. اذا هنايا كما لاحظتوا كاين الاش. دونك اون فا اونتوري تو لي ديسان، غادي ندوروا على لي ديسان كاملين لحقاش عندنا اش. دونك ان اوبيتال، un hérisson, un hôtel et enfin les haricots. Très bien. On passe maintenant à la deuxième question. نمشيو للسؤال رقم 2. نفس الشيء باش غنساعدكم باش تعرفوا على هاد لي ديسان. غادي نوضع هنا لي لابيل او الاسماء ديالهم، ومن بعد نشوفوا فين كاين حرف H. Donc je coche la case où il y a H. Le dessin هاد l'insecte هاد حشرة سميتها انتون. دونك فين كاينة H؟ واش كاينة في لاكاز الأولى، الخانة الأولى، ولا الخانة الثانية، ولا الخانة الثالثة؟ بيان سور H كاينة في لا بروميير كاز. دونك on va cocher la première case. Bien sûr c'est le hibou, donc H dans la première case également. هذا سميتو le héron, donc H également dans la première case. Et le dernier dessin, c'est un hélicoptère, donc H également dans la première
كاس. Très bien. Donc نمشيو la question suivante, السؤال الموالي. Je souligne H quand je le vois. Donc هاد la question سهلة ما غاديش نمضي فيها. دونك هنايا ملي غنشوف H غنسطر عليها. دونك un hélicoptère, donc on a ici le H. Un hérisson, H. Les haricots, également H ici. L'hiver, un hameçon, donc le H. Un hôpital, هو مستشفى. Et le héron, donc ici on a le H. Quatrième question, je lis أقرأ. donc عندنا كلمات في السطر الأول مكتوبين بسكريبت وبالسطر الثاني مكتوبين بالكورسيف. donc l'herbe, le hérisson, un hôpital, un hôtel, l'abricot, un hélicoptère. Très bien. donc هذه la lecture des mots, قراءة الكلمات. غادي نمشيو دابا هنايا عندنا دو فراز، جوج ديال الجمل نحاولو نقراوهم. ici عندنا Iba a vu un temps sur l'herbe. شنو معناها؟ هبة شافت واحد الحشرة sur l'herbe على العشب. Iba a vu un temps sur l'herbe. Iba a vu un temps sur l'herbe. Deuxième phrase, جملة الثانية. Hind aime les haricots et les pâtes. Hind aime les haricots et les pâtes. هاد لي دو نون، هاد جوج ديال الاسماء هند وهبة ممكن نطقوهم كما كنطقوهم بالعربية لأنهم أصلا أسماء عربية، ولكن الأش في الكلمات الفرنسية نو سو برونونس با. بحال مثلا لي زاريكو مكنقولوش لي هاريكو، ولا هوتيل مكنقولوش هوتيل. دونك لو أش الخاصية ديالو أنه ميي، يعني كنكتبوه وما كنطقوهش. إذا كان هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو، وكنستسمح إلا شرحت بالعربية لحقاش هذا كان طلب لبعض الناس اللي صيفطوا لي ميساج وقالوا لي شرحنا بالعربية. إذا كان هذا فيديو، وقلت ما أمكن أنني نبسط هذا الحرف هذا لأنه حرف صعيب خاصة بالنسبة للتلاميذ ديال المستوى الثاني. إذا شكرا لكم على حسن تتبعكم، والسلام عليكم.